في هذا ليكزارسيس غنحاولوا نكتبوا واحد البروغرام اللي كيطوموندي من لوتيليزاتور انه يدخل الغيون يعني الشعاع ديال واحد السفير. من بعد البروغرام غادي كالكولي غادي افيشي الفوليوم ديال هاد السفير هادي. العلاقه باش كنحسبوا الفوليوم دون سفير هي العلاقه التاليه. دونك فوليوم دو سفير ايكال 4 بي ار على بويسونس 3 على 3. برومييرمون غادي نحاولوا نعرفوا لي دوني اللي عندنا في هذا البروغرام. لي دوني اللي كاينين هنا اللي كنشوفوهم كاين قدامنا، كاين عندنا الغيون وعندنا الفوليوم. الغيون هي واحد لا فالور غادي يدخلها لوتيليزاتور، والفوليوم هي واحد لو ريزولتا خص يلقاها لوتيليزاتور على فان. بلوس هاد لي دو كاين اوسي واحد لا دوني اخرى اللي هي بي، اللي في هاد الحاله اون دوني ما غاديش تكون بحال الغيون الفوليوم. بي في هاد الحاله غادي تكون ثابته. باش نلخصوا هادشي اللي قلت دابا، اي الغوريثم فيه ثلاثه ديال لي شوز. كاين عندنا لي دوني اشنو غادي يدخل لوتيليزاتور، الالغوريثم لي انستركسيون اللي خصنا نديرو للداخل ديالو، ولو ريزولتا اشنو خصو يعطينا على فان. في هاد الالغوريثم لوتيليزاتور خصو يدخل الغيون لا فالور د الغيون، والبروغرام غادي كالكولي غادي افيشي لا فالور ديال لو فوليوم. مثلا ناخذ هاد ليكزومبل، الا لوتيليزاتور دخل 3.5 البروغرام في الاخر خصو يافيشي ليه كو لا فوليوم ديال السفير اللي الشعاع ديالها 3.5 هو 179.6. دابا غادي نحاولوا نقادوا الالغوريثم اللي كيحل لنا هذا المشكل هذا. دائما اي الغوريثم كيبدا بالكلمه ديال الغوريثم. في هذه الحاله غادي نحاولوا نعطيو واحد لو نون اللي غادي نعطيو واحد لو نون قريب بالبروبليم ديالنا اللي هو فوليوم سفير. ليتاب 2 غادي نحاولوا نشوفوا شكون هما لي فاريابل ولي كونستانت. كما قلنا لي فاريابل اللي بانوا لنا في ليكزارسيس هما الغيون الشعاع اللي غادي يدخل لوتيليزاتور، ولا فاريابل 2 هو الفوليوم يعني لو ريزولتا اللي غتبان لنا ابري. اون بليس كو سا عندنا واحد لا دوني اخرى اللي لا فالور ديالها ما كتبدلش اللي هي بي اي اللي لا فالور ديالها 3.14. الوغ غادي يكون عندنا الديكلاراسيون ديال دو شوز. غادي نبداو بالفاريابل. كعندنا الفاريابل ار اللي كيرمز الغيون، الفاريابل في اللي كيرمز الفوليوم، ولو تيب ديال هاد لي دو هو ريال. دوزيام شوز اللي غادي نديرو لها ديكلاراسيون واحد لا دوني اخرى ماشي فاريابل يعني ما كتبدلش القيمه ديالها ثابته اللي هي اون كونستانت. باش نديكلاري واحد الكونستانت يسوفي انني نكتب الكلمه ديال كونستانت. من بعد خصني نكتب الاسم اللي غادي نعطي هاد الكونستانت غنعطيها بي اي. الفو فير اتونسيون حيت لا ديكلاراسيون ديال واحد الكونستانت ماشي بحال الديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل. الفاريابل كنكتب الكلمه ديال فاريابل من بعد الاسم ديال الفاريابل من بعد دو بوين اي لو تيب ديالو. في لا كونستانت لا، لا كونستانت خصني نبدا بكونستانت من بعد الاسم ديال لا كونستانت ابري خصني ندير ايغال au lieu de 2 points كندير ايغال. et la deuxième chose اللي خصني ندير هنا هي لا فالور. دونك هنا لا فالور ديال بي اي هي 3.14. الوغ هذه هي ليطاب الثانيه في الالغوريثم. دابا غتبقى لي ليطاب الثالثه اللي كاينه اونتر ديبي اي فان. هنا بروميير شوز خصني نطلب من لوتيليزاتور يدخل لا فالور ديال الغيون. دونك انا باش نطلب منه خصني نكتب ليه بعدا واحد الميساج نقولوا ليه يدخل لنا لا فالور ديال le rayon, veuillez entrer le rayon du sphère. Le rayon du sphère. La deuxième chose, je récupérer la valeur, les radius chez l'utilisateur en utilisant le clavier. Lire. Entre deux parenthèses, le variable, les radius l'utilisateur, la valeur de R. L'étape suivante, il y a l'affectation. L'affectation, je vais affecter. Affecter le résultat de l'opération, le variable V. Alors, on a le variable V في اليسار من بعد غنافيكتي ليه 4 بي اي فوا ار على بويسونس 3 على 3. الوغ كيفاش غنكتبوا هاد العمليه هادي؟ اول حاجه القيمه اللي كتكون في البسط كنديرها هي الاولى اونتر دو بارونتيز. دونك عندنا بي فوا بي اي. دونك انا الاسم هو بي اي فوا هنا باش ندير ار على بويسونس 3 كنكتب اونتر دو بارونتيز ار شابو اللي كيعني لا بويسونس 3. فوالا وكنسد البارونتيز. دابا كتبت البسط كيبقى لينا المقام سوفي اننا نديرو لو سين ديال لا ديفيزيون او الاشاره ديال لا ديفيزيون ونزيدو 3 في الاخير. فوالا حتى لدابا اللي درت هو انني طلبت من لوتيليزاتور يدخل لا فالور دو سفير. درت لانستركسيون اللي كتريكوبيري هاد لا فالور اللي هي ار من بعد حسبت في. لا ديرنيير شوز توجور هي ندير لافيشاج. دونك غادي نافيشي لا فالور ديال الفوليوم. دونك هنا غادي نكتب لو فوليوم du sphère et virgule V. غنكون ساليت الالغوريثم ديالي. دونك الالغوريثم كيتكون دائما من ثلاثه ديال لي شوز. برومييرمون لونتيد اللي فيها الكلمه ديال الالغوريثم من بعد السميه اللي غادي نسميها الالغوريثم. ليطاب الثانيه هي لا ديكلاراسيون ديال لي دوني.
لي دوني ممكن تكون اون فاريابل ولا ممكن تكون اون كونستانت. في هذه الحاله عندنا جوج ديال لي فاريابل اللي هما ار و في، لو تيب ديالهم سي ريال، وعندنا واحد لا كونستانت اللي هي بي اي اللي لا فالور ديالها 3.14. اونسويت كتبت واحد الميساج لوتيليزاتور انه يدخل ليا الغيون ديال سفير. ابري درت ليه باش نريكوبيري لا فالور اللي غيدخل لوتيليزاتور. اونسويت حسبت في اللي هو لو ريزولتا ديال هاد ليكسبرسيون، هي اون اكسبرسيون اريثميتيك لان لو ريزولتا ديالها هي واحد لا فالور غتعطى في. اي فينالمون درت لافيشاج. في لافيشاج افيشيت واحد لو ميساج اللي هو هذا لو فوليوم دو سفير اي ابري باش نافيشي لا فالور دو في كنكتبها من بعد واحد لا فيرغول وما كنديرش ليها لي دو غومي.